بسم الله. الشميشه صابه الشتا تبارك الله، اللهم بارك. الشتا تبارك الله الليل كامل البارح ما صحاتش. البلاصة اللي تحفظ فيها منال ديما ما كنجي نحفظها على هاد البلاصة، خلي البلايص كاملين. ايوا واش غنديرو؟ السلاك ما عندنا ما نديرو. يعني انا خدمت الكاميرا باش نصور بلا ما ندير تحية للمشاهدين. اي ويلي ويلي استغفر الله العظيم. تحية لكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير في احسن الظروف وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي امين. جيتكم بنهار جديد وفيديو جديد. هذا الفيديو اليوم اللي هو تحفيزي كله نشاط من الصبح حتى الليل. انا شاركت معكم النهار ديالي من الصبح حتى الليل. يلا من اللي فطرت غسلت المواعن، انا دزت غادي ندور في الدار. المهم هانتوما معايا نشارك معكم في غنخرج الفطور الغدا السكسكرو حتى العشاء الا بغيتو، علاش لا. يلا مرحبا بكم، بقاو معنا وما تنساوش ديما دعمونا باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة كيف العادة، كنحماق عليكم. هاد الورادات كنهديهم ليكم المتتبعين ديالي العزاز، ها انتوما. مرة واخا غير جوج مرات في السيمانة بنادم يدور بصح الهضرة، واخا ما كنحلوش الشراجم مع البرد بزاف وداكشي، كنحل غير الباكو الشراجم ديال بيت النعاس وشي مرة ديال الكوزينة، واخا كتدخل الغابة هكاك ضروري. هاد الطوابيات تاع الدجاج دغيا كتبان فيهم الغبرة. طلع الشميشه، انا نغبر نحلو الشرايط ديال شوية. هنا ما رانا غير واحد، غير لاكور وواحد الدار سفليه، ما تمشيش عندنا الدار. نعاودش لكم عاد الصباح تتبرق الشمس من هاد الجهة ومن هكا ومن هكا، ملي كدور الشمس ثاني هنا وملي كدور تعرف تمشي على كل جهة. الحمد لله، اللهم لك الحمد. المغاربيه في الصيف كاين الشراجم، الشرجم هنا في بيت النعاس، الشرجم هنا في ال séjour، الشرجم في الكوزينة، الشرجم في بيت الجلوس، الشرجم في الصالون، البالكون، برعين بالبرد وبالشمس. والحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم دومها نعمه وحفظها من الزوال يا رب. خوتي واش نتوما كديروا هاد القضية ولا كنديرها غير انا؟ كنشد الريحة بحال هاد الماريو، هو ندور لكم تشوفوه واش غيبان لكم ولا لا. ها هو هذا كنمسحو بالريحه، كنرش عليه الريحة كتبقى في العود وتبقى فيه واحد الريحة زوينة. صح واحد النهار ما بانتش ليا، جيت غادي نرشها في عيني قد قد. عرفتي شنو راه مع الشعر كيبان الفيديو مطبق، غنمشي نهبط ال rideau كيبان الفيديو ما باينش مزيان مع الشعر تاع الشرجم. صافي نحيدو حنا الشعر تنسالي التصوير، عاد نحبسو التصوير، عاد نهزو ال rideau. الضو الدار دابا حنا شاعلين الضو. شوف دابا واش كيبان مزيان ولا لا. عرفتي كتخلي العود اخوتي كيبرد، كتبقى ديك الريحة لاصقه في العود، كتبقى في الدار تبقى شحال. هذا السر تاع الدكتوريه ديال النظافة. الا ما جيت زينب مع الوحه تقول لك اش هاد الريحة في الدار، ما يا خوتي محرمة علينا سانيكار وسميتو الرويح، كيف ما كندير العطر ابدا ماشي عندنا في الدار. يا خوتكم الدكاليه راه ديما حاطه القرعة تاع الروح، داخله تريح خارجه تريح، produit خاص نسيق به المعطر. واسمح لي زينب بغيت نشارك مع المشاهدين. عندي ما ندير دابا، هي راه ما كايناش. المتتبعين ديالي العزاز بقاو معانا. دابا انا غادي نطلع نصبن، ندور الماكينة الفوق. المهم تنبعدو نشارك معكم ماكينتي الجديدة، غنصبنها غير في القديمة الاخرى مازال باقا ما برونشيتهاش، تنحيد هذيك القديمة عاد نبرونشي الجديدة. المهم غنشارك معكم كلشي نهار اليوم كامل، بقاو معايا من الصباح حتى الليل. لايكات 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 لايكات. ايوا خوتي خواتاتي، هذه هي القضية اللي تقديت اللي وريتكم في ال marché. الجلبانه دايرة 10 240، هذه 240 وهذه 10 دراهم، جبت نص كيلو، هذه 240 جبت كيلو، ولكن حلاوة ديال 240 تساهلها صراحة. ثلاث سرباته. هانتو تبارك الله كيفاش دايرة، هانتو تبارك الله، خط الصور ما عطاش حقها. شوفوا الخير ربي، هانتو تبارك الله. البصله دايرة 4 دراهم، جبت واقيلا شي 6 كيلو ولا 7. بلاتي هادو هنا 3 كيلو وهنا 4. هاد ال sac شوية كبير، ال sachet ولا ال sac سميتو. الطماطم cerise دايرة 5 دراهم، الاخرى العادية دايرة 5 دراهم، خيزو داير 6 دراهم. هنا la dinde، الليمون، القرعة ديك المكوره كتعجبني مع سميتو مع الجلبانه وخيزو واللفت الحمار، كتجي واعرة واعرة، وتجي داك المريقه ديالها ومشربه كتجي غزاله. ايوا هنا الثومه. هذه هي القضية ديالنا ديال اليوم. ايوا حبابي، ملي جينا من ال marché مشيت تقديت كيف شفتوا. دابا درت واحد المقايله غندير المطيشه والبيض، البيض بالمطيشه ولا مطيشه بالبيض ارخص. غدا اليوم خصكم الدكاليه، غدا اقتصادي وبنين. دابا المطيشه كدير بحال هكا دواور. انا جبت هذيك كيقولها بالزول في العودة الشرب طويلة، هي ماشي دايرة مكركبه، قطعتها على الطريقة، درتها غير مليحة، خليت الزيت تسخن مزيان في المقله، كتقلى مزيان، قلبوا على الجهة الاخرى، ضربوا البيض اللي بغيتو، كديروا فيه شوية الملحة، ضربوه مزيان وتكبوا عليها، اللي كتقلى وتقلبوها. هذا ديروا خلاص تحسوا بها طابت شوية من تحت، عاد ضربوا البيض وديروا الفوق غطاب شي لعيبة، عرفتي كتجي لذيذة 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 من السنة غتروحوا في الكمون. هو الصحة والراحة. ها البيض هنا درت 3 ديال البيضات، نتوما غديروا على حساب الناس اللي كاينين. ما كاينش 5 كيلو، ما كاينش هنا داير مع بيضة. ايوا بقاو معنا في الطيب ونوريكم الطريقة كيفاش دير. المطيشه هي تقلات كيفاش تحمرت، خلاها تحمر مزيان. دابا ضربت هاد البيضات، درتهم شوية مليحة، غندير لها بحال هكا. دابا نغطيها بشي صوينيه، نقصو شوية البوطون، نخليها طيب في خاطرها. وهانتم القايله ديالنا كيفاش جات، واخا حتى التليفون ما عطاش حقه في التصوير ما شهيتكم. دابا هذا غدا اقتصادي ورخيص وبنين ولذيذ، بالصحة والراحة. دابا مساليتش اخوتي، خرجت لل marché نتقدى كيف شفتوا. ايوا ال marché عامر تبارك الله، ما نعاودش لكم خير ربي. كان الخضرة هي زوينة مليحة، واخا شوية دايرة الثمن، المهم تبارك الله كلشي موجود، اللهم بارك. ايوا جيت معطلة شوية، المهم هذا كيعجب الدراري الصغار وكيعجبنا حتى حنا، راه لذيذ. دابا نزيدو غير شوية الكمون، وما نقولش لكم شوية ال dessert، الله يجعل البركة. كل نهار المرقه، كل نهار كل نهار كل نهار تطلع في الراس، القلة هو كيطلع في الراس. واخا تا دايرة مقلية، ولكن راه شتا شربات، مابقاش في اثر الزيت. مع المقله ديالي انا ما ثقيلة، ما كتحرقش، درت فيها غير شوية الزيت وسخنات مزيان، درت فيها الزيت وخليته تسخن، عاد قليت فيه مطيشو وقلبتها تتقلات، وعاد داكشي درت على البيض كيف وريتكم. ايوا هذا هو غدانا خوتي تاع اليوم، نتمنىكم تقبلوا عليا، وشكرا على المتابعة ديالكم، على التعاليق ديالكم الزوينة. قووا من التعاليق اللي تفرجتوا في الفيديو، وديروا جمجموا لا تخمموا، فضلا ليس امرنا المتتبعين ديالي العزاز. ايوا حبابي، شاركت معاكم واحد المحارشات ديال الذرة ولا البشنا كلها واش كيقول لها، زوينين ما شهيتكمش تبارك الله كيفاش محمرين كيشهيو. هاد الثاني تاهي، هذا خوتي من السنة هذه داير فيها السنيده ونص كاس ديال الزيت العود، ديال الزيت الرومي، نص كاس ديال الزيت الرومي وربع كاس ديال زيت العود، وكنص ونص ديال السنيده على حسب الذوق، علاش كيبغي الحلاوة بزاف كيبغي. المهم والملحه والخميره ديال الحلوة، خميره ديال الحلوة، شوية الخميره ديال الفورية ديال الخبز، والزبده بلديه، جوج معالق كبار ديال الزبدة بلديه، ومعلقة صغيرة ديال القرفه. ولا بغيتو ديروا فيها الجنجلان النافع عاوتاني زيدوا، لكن راه كتجي كتشهي، ما شهيتكم فيها واحد الريحة عاطيه في الدار ما نقولش لكم، اللهم بارك. ها انتم اخوتي، ايوا بقاو معنا حبابي. ايوا المتتبعين، ها الحراشات ديال الضريق كيفاش جاو تبارك الله، ما شهيتكم. عرفتي كيفاش محمرين، اللهم بارك. هذا خويصه الدار تا هو عجنتو غير اليوم. حريشه الثانية، زويته بلديه، زبيده بلديه، شوية العسل الحر. ايوا هذا هو الكسكروت ديالنا البسيط. مرة الواحد يغير شوية، ما بقاش مقابل هذه مرة واش يدير، واخا المهم ماشي حاجة باش يفرحك الوليدات وصافي. دابا بناتي كتعجبهم الحرشه ديال الضرب بزاف، كيحماقوا عليها، واخا مسمن ما عندهمش معاه. المهم مرة كيكة، شوفوا من على حسب الوليدات اش كيتشهاو، مرة كيكة، مرة مسمنات، مرة حريشه هكا، مرة مخمار، مرة شوية البغرير. كل نهار واش عرفتي انا كنطيب البغرير على الجهد، والله انا كنقدر نطيبو حتى جوج مرات في السيمانة هكاك، ولكن راه كيجي حمق صراحة. الله راه شاركته معاكم، غتدخلوا ال short vidéo غادي تلقاوه في اليوتيوب، كندير فيديوهات قصار، كيجي حمق مع الزبدة بلديه والعسل. راه اخوتي ما نعاودش ليكم. ايوا هذا هو مكان اخوتي، اللي توحم تسمح لينا واللي تشاهد تسمح لينا. نتمنى هذا الفيديو تقبلوا عليه وبقاو معنا اخوتي، مازال ما ساليتش، مازال غنشارك معاكم الماكينة ديالي الجديدة. خاصكم دوكا اللي فرحانة اليوم، هذا فرح الناس كيديروا رفيسه، كيديروا شي حاجة. درت حرشه ديال الدرق، قلت للبنات كنتو تشهيتو، قالت لك ديري لنا غير حرشه ديال الدرق، راه كتجي زوينة لذيذة اخوتي والله العظيم. غير جربوها بهاد الطريقة وغتعجبكم. اللي ما ياكلش الدرق راه ياكلها بهاد الطريقة، راه هي مزيانه فيها الفوائد كثيرة، فقر الدم.